أهلا وسهلا الخوت. اليوم جبت لكم واحد الوصفة الناس اللي عندهم البرد والكحة والسعال. هاد الوصفة طبيعية 100%. ملي غديريها ما شاء الله غادي تحسي بواحد التحسن كبير. بارطاجيو هاد الفيديو للناس باش تعم الفائدة وحتى الناس يستافدوا من هاد الوصفة الطبيعية اللي كتكون زوينة بزاف. وخليو لي واحد اللايك. غادي نبداو بالوصفة. غادي نحتاجو الثومة، غادي نديرو 3 ديال الريوس ديال الثومة حتى 4. غادي نطيبوهم في الماء حتى يطيبوا مزيان، من بعد كنمعسوهم بهذه الطريقة كما كتشوفوا في الفيديو واضح. كنحيدوا ليهم القشور. وهاد الوصفة راه فعالة، غادي تعطيكم نتيجة كما قلت لكم. من اول تجربة غادي تلقاو واحد الراحة وواحد تحسن كبير. صافي كنمعسو هاد الثومة هادي وكنزيدوا عليه المكونات الاخرين اللي حتى هما عندهم واحد الدور كبير في هاد الوصفة هادي، اللي كيكون طبيعي. اي حاجة كنشاركها معكم كتكون طبيعية. صافي هنايا كنزيدو غير راس معلقة ديال السكينجبير مطحون وراس معلقة صغيرة ديال القرفة. هادو راهم مكونات اللي طبيعيين وزوينين. وغادي نزيدو معلقة كبيرة ديال الزيت البلدية، وغادي نزيدو كذلك العسل الطبيعي. واللي ما عندوش العسل الطبيعي يدير غير العسل العادي، لان كاين مكونات اخرين حتى هما كيعطيو نتيجة. صافي غادي نخلطوا هاد المكونات كاملين حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون متجانس. وبالنسبه للطريقه باش تاخذوا هاد الوصفه هادي بقاو تاخذوها في الليل. غتاخدوا غير راس معلقه صغيره، غادي تشربوا عليها الماء يكون دافي. صافي كتنعسوا ما كتاكلوش موراها شي حاجه. ان شاء الله هاد الوصفه غادي توصل للناس باش حتى هما يستافدوا. واللي ما فهماتش شي حاجه تكتب ليا في التعليق ولا تصيفط ليا في الخاص. واخا انا كنشرح لكم، كاين الناس اللي ما كيفهموش الوصفه يكتبوا ليا في التعليق. انا كنقرا جميع التعاليق وكنجاوب على الجميع. واللي ما دارش ليا اللايك ديرو وتشارك هذا الفيديو. هذا مكان هنايا وصلنا نهايه الفيديو. الى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله.